نبعده شوية عشان نعمل space نعرف نضرب براحتنا. مستعد؟ okay. كوبايات اللي يقول اي قشطه يا ايهاب، قشطه لدرجة ان انا ما غسلتش كوباية قبل ما اشرب فيها شاي. قشطه اوبا. اللي يقول اي يطلع بره. okay يلا يلا وسعوا الدايرة شوية. بلاش نلعب نسيم معانا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك. لا لا اي لا نسيم sorry مش هينفع تلعب معانا. هقول كلمة، اي كلمة ثانية. نسيم جامد جامد. لك please حط لي هايدي حدا. ايده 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 يا عم، ده ايدك ايدك دربكه يعني، ايدك ميته. ليش خايفين مني؟ مين خايفين منك؟ تعال قال لك، تعال قال لك. لا لا ملاعب معك باغي ايدي. تعال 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 بس حطوا لي هايدي، حطوا لي هايدي حدا، انا بضربها هي تضرب. لا انا شيء ما يحققش حد. تحب تضربني انت؟ لسه هنصفي، لسه هنصفي. انت طلعت بره؟ انت كنت تضربني تخسرني. الف مبروك. جرحتني بختمها. يدي اقدر. sorry. don't worry. يا برا اطلع اطلع. يا اخوي باقي ايدي يا اخوي، باقي استعملها في المايك، استعملها في الزيت. هذيك بس ضربتني انت. يلا ضربتك انا قصد، لا بس انا ضربتك الزاوية تحت. ضربك شو ايده سحب ميتة بالدربوكة. بصي ايده احمرت يا عيني. طيب كيف انجرحت هلا فجأة مثلا؟ يلا شوف. بتفكري، فكري تاني تاني، فكري تاني. يعني قدام نفسي. هذا نسيم فيه الشيء، نسيم فيه. نسيم نسيم اضرب شفر، اضرب شفر. هيك هيك شرير، عرفت الشرير يعني. طلعوا قرونه تجيب. يلا حبيبي من تيم لأليس من كيف؟ يلا. ربيتها شو هالكف. يلا. اذا وقع يطلع برا؟ ايه طفقتيها. هيك لك في ايدها. final. هيدي مش هي مش مضبوطة. طفرتها طفرتها طفرتها. هي طفلة، هذه طفلة، هذه طفلة. قول ايه؟ انا ملك اللحظة. هاي هاي شوف لك ايدك، انا شوف لك ايدك، انا شوف لك ايدك. ما بلاش تتكلم في الماضي. تتكلم تتكلم في الماضي. انت تتكلم؟ ها؟ الماضي؟ يعني انا ماضينا؟ فين؟ فين؟ الماضي. شو بيقول؟ بقول لك انت اتكلمت، فانا بقول له في الماضي. اليوم راني ضعيفة. لا في استظراف. ظريفة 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 كثير. نها. Arrête. لاش لاش نسيم، لاش نسيم، ما نزيد نسى. لاش نسيم، تخسر في les cordes. اللي هجرني. تدخل تلعب هكاك تخسر les cordes. والعين اللي كانت. يلا. انا ما بحبش العب بصراحة مع ابوك اسمه عبد الحليم. يلا يلا. لا ظريف ظريف. هو ساعات بيغنوا مع بعض في البيت حاجة غريبة. نعم. لما بيشوفوني يعملوا لي حاجة غريبة. سات سات سات. أنا أخ حبيبتي، أنا أخ. بحب عمري، بحب عمري. وعشق، وعشق ايه بقى؟ الحاجات. بحب عمري وعشق الحاجات. ايه؟ الحاجات. زي البتاعات كده، فاهم؟ وساعات ساعات. ايه يا بابا ليه كده يا بابا؟ كنت ماشية حلو.